السلام عليكم البنات، اهلا، لاباس عليكم؟ كي دايرين؟ صحيحه؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. تبارك الله، اليوم واحد الشتيوه، الشتيوه والبرد مجموعين بجوج. مزيان. ثاني نوريكم الاجواء، داكشي غزال صراحه الله، فن، واخا البرد والقرقرفه، ولكن ماشي مشكل. شفتوا الجو كيفاش داير؟ الله، الحمد لله على نعمة الله. صراحة الله ما كاين ما احسن من الشتا، واخا كاين البرد ولكن شوفوا الجو تبارك الله شحال غزال. كاينه الضبابه، هي بدات كتنزل. شوفوا تبارك الله المياهات انقطاع الشتيوانيت بالمعقول. يا سلام، هادشي كيهبل. شوفوا انت تبارك الله الزناقي وعامرين عامرين بالماء، كلشي كيلمع. هو صراحة الله هادشي والله الا محتاجين هاد الشتيوه شي شويه، لحقاش ديما تيكون غير البرد، ما كايناش الشتا، تيقارنا هذاك البرد صراحة الله. والحمد لله، انا ربي راه ما تيخيبناش، وراه عارف فوقاش غادي تلقى اصلا رزقو، والحمد لله. عمر ما خص بنادم يقنط من الرحمة ديال الله، حيت ربي هو اللي عارف يعني فوقاش يعطي الحاجة وفوقاش يحيدها. تبارك الله ما شاء الله. عرفتو على برودة يدينا كرمو كرمو، ولكن هذا الجو هذا وهاد البرودة كتبين بلي راه طاح الثلج في النواحي ديالنا، يعني راه افران دابا غادي يكون فيها الثلج، بولمان والنواحي زعما ديال المناطق الجبلية كاع كاملة غادي يكون فيها الثلج. الحمد لله. ودابا وصلت للدار ولقيت ال goûter خلاص، راه déjà موجود خلاص. ايوا كنعتق مع جيت كنتيجو ديال الجوع. ايوا المهم يلا كيدير، بسم الله، انا نوريكم ال goûter ديالنا. كل ناس ماشي دي عدو دابا دايرين غير يمشي دابا دابا كل علاش كون قصريت نساه. ها من ماني ماني. كلشي ناس قصرين. ها. اش كل شكل ما داوناش. فلوس. أربعة هذه فلوس. أربعة هي. وحتى لهنايا نكون ساليت la vidéo ديالي، وتنقول لكم امسية سعيده، واللي مازال ما شارك في القناة ديالي يشارك ويفعل جرس التنبيه باش يوصلكم اي جديد. وامسيه سعيده، وتهلاو ليا في راسكم.